واش لا فامي مزيان بخير؟ اش كتعاودوا خوتي؟ صحتكم مزيان؟ المهم خوتي اليوم فلوق جديد، نهار جديد، اليوم ديال البريكولاج. اليوم كاين غير فيسي وبريكولي. المهم خوتي باغي نقد واحد القفز. المهم خوتي شي واحد عيني حاره يا خويا، ويلي تقباد السالوت عرفتي، تقويصه 5 تقويصه عرفتي عالويه كس. المهم اخوتي عموما نبريكولي ونقدو واحد سميتو واحد القفيز، ماشي قفيز، قفاز كبير. المهم خليكم معنا نحيدو هادشي، نديرو طويل ويجي عريض وكدا، وداكشي يكون بين ايكيبي. المهم خليكم معنا، فلوق مازال طويل. تشوف بيس نشافو دابا. او ماي جاد، تهرس القشب. واش اخوتي بخير؟ كلشي مزيان؟ شوف هذا اخوتي. المهم نهار جديد هذا، البارح اللي كنا درنا هادشي حنا الثاني. المهم اخوتي دابا حنا راه غنتمشغلو عاوتاني، خليكم معنا. يلا شوفوا
يا خوتي شافكم توتي واش. المهم اخوتي عليا، المهم النهار دازت لازم العداد تكرفع يسقل اللعيبات نكملو غدا ان شاء الله. لا فاتيك شجوع عينيك يا من العصرات الصباح وانا كنقد في ديك البراكه. يلا المهم خوتي بيس بيس نشوفو غدا.